السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا باحسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد ان شاء الله. المهم اليوم الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم يعني عن النهار ديالي كيف داز. المهم شاركت معكم يعني شنو عدلت في النهار، يعني باش نكون active يعني على اليوتيوب، حقاش يلا بديت. نتمنى الدعم ديالكم ان شاء الله. المهم هنايا كنت كنعجن الخبيزه، يعني تسالت لي الخبز، قلت راه نعدل الخبز ايوا صافي. المهم بقاو مع الفيديو. المهم هذه هي الخبز ديالي كيف جات. غنقسم معكم وحده تشوفوها كيف جات. المهم انا كنت يلاه ساليت الخبزة باقا سخونة، وانا كنت كنتحرق والله ايضا. ايوا صافي هذا ما كان. انا غنعدل الغدا ديالي، غنتغداو. ساليت من بعد ما طيبت الخبز كما كتعرفوا. ايوا صافي. المهم انا غدا متواضعة قبلو، بغيت نشارك معكم يعني نشارك معكم اليوميات ديالي. كاين شي وصفه نشاركها معكم ان شاء الله، نشارك معكم جميع الوصفات يعني مغربية حره. ايوا هذا ما كان الكبيدات. ايوا هذا هو الغدا ديالنا المتواضع. المهم عاقبلو علينا. هذا ما كان. ايوا هنا واحد الفوير كيسرق بالرنجاله. هاي مشات. هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله نتلاقاكم في فيديو جديد.